في لانه في كثير شغلات لسه ما تعلمتها، خايفة اللغة ما لهلا ما عم بقدر، بس خايفة من بعدين العالم الموجودة هون بتخوف. خاف يصير معي شيء، بس انا ما رح يعني ما رح اقدر افهم على حدي او حد يفهم.